اليوم اختي جبت لك واحد السر خطير في تبييض البشره، راه مستحيل ما تبياضيش واخا الوجه ديالك يكون حالته كتغطي غير ب les fonds de teint، يعني باش ما يبانش الوجه ديالك يعني فيه تصبغات. بهاد الوصفة اللي غنعطيك اليوم الوجه ديالك غادي يولي صافي، غيتنقى، غادي يولي بيض حليب، غتهني من التصبغات، غتهني من الاثار ديال الحبوب ومن ديك الزروقيه اللي كتبقى ديال الحبوب خايبة، ومن الرؤوس السوداء وحتى الخلايا ديال الجلد الميته. الا عندك الكلف في البشرة ديالك غادي يطير بهاد الوصفة هذه. غير تبعي معايا النصائح اللي غنعطيك، وهاد الوصفة ديريها حتى الجسم ديالك الا كان ما صافيش ليك. هاد الوصفة غتبيض لك الجسم ديالك والسواد ديال 20 عام البنات كطيروا هاد الوصفة هذه. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، ولكن جيبوا واحد الورقة وستيروا البنات. هاد الوصفة خاصها تبقى عندكم، يعني تعقلوا عليها وتبقى عندكم، كتعطي واحد النتيجة خيالية البنات في التبييض، وانتم ما شاء الله غتجربوها وانتم حكموا على النتيجه. والوصفه لاول مرة غنبارطاجيها معكم، يعني بالطريقة ديالي غنبارطاجيها معكم لاول مره. فنتمنى انكم تدعموني خواتاتي باللايكات ديالكم، شجعوني باش هكا الفيديو يشوفوه ناس اخرين، فانتم هما اللي يعني كتشجعوني وكتخليو ان الفيديوهات ديالي كيبانوا عند ناس اخرين. فشكرا لكم بزاف بزاف، ونتمنى انكم تخليو لي واحد ال like، ما تبخلوش عليا احبابي، وخليو لي شي تعليق زوين من بعد ما ان شاء الله تشوفوا الفيديو. واللي جديدة معايا في القناة تنرحب بك وتنقول لك اشتركي معايا وفعلي زر الجرس هكا باش يوصلك الجديد. ومن طبيعة الحال الى عجبك المحتوى ديالي. فغادي نبداو على بركة الله الوصفة ديالنا ديال اليوم. غادي نحتاجو فيها الصابون ديال دوف. شاركت معكم العديد من الوصفات واللي يعني العديد من المتتبعات عجبوهم الوصفات ديالي وعطوهم نتيجه، وكيرجعوا عندي التعليقات كيكتبوا لي ان الوصفة ناجحه. فشكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا على الثقة ديالكم في القناه. فانتم كتعطوني واحد الطاقة صراحة ايجابية باش انني كنزيد يعني كندير واحد المجهود وكنجيب لكم وصفات يعني اللي كنجربها تنخدم عليها، يعني باش كنعرف انها غتعطي نتيجة عاد باش كنشاركها معكم. المهم بالنسبة للكميه ديال الصابون هي كتبقى على حسب يعني الكمية اللي بغيتو ديروا نتوما، ولكن غنعطيكم القياس اللي درت انا. درت تقريبا عندي هنايا واحد 5 المعالق كبار ديال المبشور صابون دوف كيف ما كتشوفوا معايا، وممكن ديروا اي نوعية ديال الصابون ديال دوف اللي متوفر لكم. كيف ما تنقول لكم دائما يعني كنلقى الاسئلة في التعليقات، فممكن اختي ديري اي نوعية ديال الصابون ديال دوف، فيه بزاف ديال الانواع، سواء ديال الحامض اولا ديال الرمان اولا ديال زبدة الشيا او دوف العادي كيف ما كتشوفي معايا هنا في الفيديو، يعني لك انت الاختيار. عندنا ثاني مكون هو اللفت، كنسميوه يعني في المغرب باللفت، بالنسبة يعني للعراق تيسميوه بالفجل. المهم انا اكتشفت هادشي من خلال التعليقات ديالكم. المهم كناخذوا اللفت كنقشروه وتنحكوه في الحكاكه، يعني نفس الشيء غادي نديروه مع اللفت، الطريقة اللي درناها يعني في الاول ديال الصابون تنعاودوا يعني نفس الطريقة غنديروها بالنسبة للفت. انا استعملت هنايا واحد اللفته يعني متوسطه كيف ما شفتوا معايا، يعني ماشي لفته صغيرة وماشي لفته يعني كبيرة، لفته متوسطه كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نحكها في الحكاكه ومن بعد غنرجع معاكم. دابا انا حكيتها البنات في الحكاكه كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الطريقة هذه اللي غادي نشارك معكم اليوم جربوها غترحموني عليها. اللي عروسه واللي عندها شي مناسبة قريبه دير ليا هاد الوصفة هذه وتشوف الجسم ديالها كيفاش غادي يولي والبشره ديالها كيفاش غادي تولي. استغني ليا على الماكياج اختي، استغني ليا على الماكياج، استغني ليا على اي حاجة كديريها للوجه ديالك باش كتغطي داك الزروقيه ديال الحبوب ولا les traces ديال الحبوب، غادي تهني منهم في مرة. المهم هنا بالنسبة للحليب درت كاس ديال الحليب كيف ما كتشوفوا معايا، كاس عادي ديال الحليب، وكتزيدوا عليه اللفت اللي حكيتوه في الحكاكه، غير تكون حكاكه رقيقه البنات، يعني الحكاكه اللي عندكم رقيقه في الدار هي اللي غادي تحكوا فيها هاد الوصفة. المهم غادي نضيفوا داك اللفت اللي حكيناه وكنخلطوه مزيان بهذه الطريقة هذه كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نديه على نار متوسطه، غادي نخليوه حتى يعني يطبخ لينا مزيان ويبان لكم صافي يعني طبخ مزيان. المهم تقريبا غنقول لكم اقل من 10 دقائق البنات، اقل من 10 دقائق، ما تخليوش عاوتاني حتى يفوت الوقت ديالو، يعني يبان لك غلا مزيان، حركي مزيان يبان لك غلا صافي غادي تحيديه. المهم انا غنوريكم هنايا المراحل ديال هاد الوصفة هادي باش ان شاء الله تنجح معاكم. دابا هانتوما البنات انا راه ديت لكم فوق البوطه يعني الكاميرا باش تشوفوا معايا، واخا داك البخار تيطلع الكاميرا ماشي مشكل. المهم هو تشوفوا نتوما يعني الوصفة يعني بالتفاصيل ديالها. هنا من بعد ما تيبدا يغلى لينا داك الحليب مع الصابون، هانتوما بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. صافي دابا طفيت عليه. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا معايا، دابا انا حيدته من النار. بالنسبة لهذا الخليط ديال الحليب مع اللفت، راه تيبقى الحليب عادي، يعني ما كيخسر ما حتى شي حاجه. هانتوما كي كتشوفوا معايا، بالنسبة لذاك اللفت بحال كيطيب، بحال كيتسلق، يعني مع الحليب. هانتوما كي كتشوفوا معايا، ضروري داكشي علاش قلت لكم حكوا في الحكاكه الرقيقه، باش دغيا دغيا دغيا، يعني ملي غديروا على النار دغيا غادي بحال يطيب في ذاك الوقت اللي هو يعني وقت قصير، قل من 10 دقائق غيبان لكم اللفت يعني تقريبا طاب. دابا غادي نزيدو داك الصابون اللي حكيناه من قبل. الصابون تتحكوه من قبل البنات وكتوجدوه، باش ملي غتحيدوا هذا الخليط من على النار كتضيفوا الصابون مباشرة للخليط وكتحركوه مزيان. هانتوما كي كتشوفوا معايا، دابا غادي نخلط مزيان هاد الصابون حتى يذوب ليا يعني تقريبا مع الخليط وهو سخون. وغادي من بعد ما غادي يبرد غادي نرجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله باقي يعني التتمة ديال التحضير ديال هاد الوصفه. وراه خصكم البنات غير تزعموا وتحيدوا العكز. دابا الحال شوية بدا كيسخن. تهلاو في راسكم، ديروا وصفات البشرة ديالكم، تهلاو في الجسم ديالكم. وبالنسبة يعني الوصفات ديال الشعر، ان شاء الله غادي نحط لكم في هذا الاسبوع هذا وصفات يعني ديال الشعر، وحطيت لكم واحد الوصفة ديال تطويل الشعر البنات زوينه، حطيتها لكم الاسبوع اللي فات. هذيك الوصفة يعني بزاف اللي غادي يجربوها ان شاء الله وغتعطيهم نتيجه، انا متاكده، لانها وصفه يعني مجربه. ومازال ان شاء الله غنحط لكم وصفات يعني في هذا الاسبوع ديال ترطيب الشعر وديال تطويل الشعر، ونحط لكم تبريمات ان شاء الله، شحال ما حطيت لكم شي تبريمه. المهم دابا غنرجعوا للوصفه ديالنا. من بعد ما تيبرد لينا تقريبا داك الخليط، غادي ناخذ الخلاط الكهربائي وغنديروا فيه الخليط ديالنا اللي فيه دوك المكونات، وغادي نطحنهم مزيان حتى يولي ليا الخليط بحال الكريم. يعني طحنوهم مزيان البنات وتشوفوا داك الخليط كيفاش ولا. الا ما طحنش مزيان تعاودي طحنيه حتى يولي لك الخليط بحال الكريم. المهم انا غنمشي دابا نطحنو وغنرجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله الكماله ديال هذا الشيء. دابا انا طحنت الخليط حتى ولا يعني بحال الكريم، ودابا غادي نصفيوه هكا يعني في الصفايه كيف ما غتشوفوا معايا. علاش غنصفيوه؟ باش لا بقاو شي طريفات غلاض ولا شي حاجة غادي يتحيدوا، يعني هنايا غيبقاو في الصفايه. المهم غنصفي هذه الكمية اللي عندي وغنرجع معاكم ان شاء الله باش نكملوا باقي تتمة يعني الفيديو، وتشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غتستعملوا هذه الوصفة بالنسبة للجسم وحتى يعني بالنسبة للبشره. وهذا الكريم البنات يعني واخا نعيا نشكروا لكم، خاصكم ضروري تجربوه، جربوه ردوا عليا الخبار. بغيتكم كلكم صراحة كلكم تمشيو ديروا هذه الوصفة هذه، يعني في قريب ديروها وتقولوا لي كي جاتكم. صراحة انا عجباتني وبغيت نتقاسمها معكم، واي حاجة كتعجبني واي حاجة كتعطيني نتيجة كنقول ولا بد نشاركها مع البنات. المهم دابا من بعد ما صفيت هذاك الخليط اللي عندي، ها نتوما كي كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. دابا صافي راه صفيته مزيان، وصراحة ما لقيتش يعني فيه شي حاجه، شي طريفات غلاض ولا شي حاجه. المهم صفيته باش حتى نتوما الا ما طحنش لكم الخليط مزيان ولا شي حاجة تصفيوه وما يبقاش لكم داكشي يعني غليظ، دوك الطريفات غلاضين. المهم دابا غادي نضيف النشا، تقريبا غنضيفوا ملعقة كبيرة يعني لهاد المكونات هادو. بالنسبة للنشا كيخلي ان هاد الكريم يعني يجي على شكل كريم، يعني هذا الخليط هذا اللي غادي نحضروه غيجي على شكل كريم. وحتى يعني النشا واحد العنصر كيف ما كتعرفوا مبيض للجسم، تيعطينا التبييض، تيعطينا التفتيح للبشره ديالنا والجسم ديالنا. المهم ضفت انا ملعقة كبيرة كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي نخلط مزيان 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 نتوما بهذا الشكل هذا حتى يذوب داك النشا مزيان وما يبقاش مكور هنايا في الخليط. ضروري من هذه المرحلة هذه يعني كتخلطوه مزيان، ردوا البال باش ما يبقاش لكم داك النشا مكور. الا بقى مكور راه ما غيجيكمش داك الكريم ديالكم مزيان. المهم غادي نخلطوه مزيان وغادي نردو على النار تقريبا واحد 4 دقائق. الا كثرتي غتخليه 4 دقائق، ويقدر يدير لك غير 2 دقائق 3 دقائق على حسب النار. خاصها تكون يعني مهيله وحركي، يعني ما تغفليش عليه، ضروري تبقاي قابطه يعني الكاسرونه ولا داك الاناء اللي غادي تحضري فيه الوصفة وتبقاي تحركي. باش ما يخسرش لك الكريم ديالك. من بعد ما غادي تحيديه راه غادي يولي على شكل كريم، هو يعني كيبرد وهو كيتقال حتى كيولي على شكل كريم كيف ما كتشوفوا معايا. صافي، هذه هي الوصفة ديالنا. بالنسبة يعني للوجه كتخليوها 20 دقيقة وكتغسلوا يعني البشرة ديالكم بالماء دافي. من بعد غادي تغسلي بالماء بارد، كيشد البشره، يعني كيجبد لك البشرة ديالك، ما كترهش لك في واحد السن اللي مبكر. ثاني حاجة كيسد المسام اللي كيكونوا واسعين وكيخلي البشرة يعني فيها واحد النضارة اللي زوينه. اما بالنسبة للجسم فهاد الكريم تطبقيه على اي منطقة عندك في الجسم ديالك، سواء العنق ديالك او لا رجيلاتك او لا مهم المرفقين او لا اي مكان في جسمك. كتخليه نص ساعه، ممكن تخليه حتى اكثر، يعني الا كان عندك كتشقاي وداكشي ممكن تطبقيه على الجسم ديالك وتلبسي شي حاجة واسعة وتبقاي كديري شغل الدار واحد 2 سوايع كاع، وممكن تخليه حتى ل3 ساعات وكتغسلي الجسم ديالك. هاد الكريم البنات كتحتفظوا به في الثلاجه، صالح لمدة اسبوع، كتبقاو تستعملوه بشكل يومي سواء للجسم او لا للوجه، راه تيعطي واحد النتائج رائعة يعني في التبييض. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات، واللي بغات تسولني على شي حاجة مرحبا تهبط التعليقات وتخليها ليا، نجاوبكم ان شاء الله بكل فرح، وفي امان الله.